الزملاء الأعزاء السيدات والسادة، مساء الخير. عندنا لقاء بناء على في الحقيقة تعليقات كتير جدا وأسئلة خاصة بموضوع له مفهوم خطأ عند الناس للأسف مع تعديل القانون اللي خاص بالشيك. وقانون الشيك بالفعل انحصرت عليه الحماية الجنائية اللي خاصة بإصدار شيك بدون رصيد، وهذا المفهوم الخاطئ واللبس في مفهوم إلغاء المادة الخاصة بتجريم الشيك حتى موجود للأسف ما بين العاملين في الحقل القانوني. وأنا من يومين بس كنت حاضر أمام محكمة جنح مستأنف، وتفاجأت بأني أحد الزملاء يترافع في قضية خاصة بالشيك، وبيعتقد بأن انحصار الصفة الجنائية عن الشيك الصادر بدون رصيد ده لا يمنع صاحبه من المحاكمة أمام المحاكم الجنائية، وده في الحقيقة مفهوم خاطئ. ونبهه الأستاذ المستشار رئيس الدايرة بأن الأستاذ اللي حاضر مع المتهم إحنا بننبهك على أن المتهم اللي أنت حاضر بالنيابة عنه وهو منع الشيك من الصرف. وهنا هتبدأ الحلقة بتاعتنا في ايه هو التعديل اللي صدر على قانون اللي خاص بالشيك، وايه هي المواد اللي الغاها القانون، وايه هي المواد التانية اللي جعلها القانون في مرحلة خاصة بالتجريم وشملها قانون العقوبات بعد تعديله. المرسوم بقانون رقم 14 لسنة 2020 قال بشكل واضح إلغاء التجريم في القضايا الخاصة بالشيكات الصادرة وليس لها ليس لها رصيد قابل للسحب من البنك. بمفهوم العامة الشيكات بدون رصيد. المادة 401 402 403 من قانون العقوبات تم إلغائها، وأصبح المواد الخاصة بالتجريم الخاصة بالشيك المواد التي تتحدث عن منع صاحب الشيك من صرفه بطريقة ما، حط توقيع معين أو كتب الشيك بصورة من الصور اللي تمنع البنك من صرفه. دي 1. 2، إبلاغ البنك بعدم صرف الشيك اللي هو قاموا أصداره. 3، في إنه هو بعد ما أصدر الشيك قام بسحب كامل الرصيد اللي في البنك من الشيك. إني لم يقم بتسليم دفتر الشيكات بناء على قرار أو أمر من المحكمة بتسليم دفتر الشيكات للبنك. طيب، معنى كده إيه؟ معنى كده إن إحنا خلينا نقسم الموضوع لجزئين. الجزء الأولاني القانون أو المرسوم بقانون رقم 14 لسنة 2020 اللي هو قال إلغاء كافة العقوبات الخاصة على جريمة الشيك بدون رصيد. أنا أعطيت واحد شيك ثم هذا الشيك أصبح له أو لم يكن له رصيد قابل وقائم للسحب، القانون هنا ألغى التجريم والحبس وعقوبة الغرامة في هذه الجريمة. طيب، هل ده معناه ان لو في قضايا بشيكات موجودة امام المحكمة او امام النيابة او في مراكز الشرطة يتم الغائها؟ نعم. اذا في قضايا شيكات في مراكز الشرطة بيتم حفظها. لو قضايا معروضة وما زالت موجودة على النيابة العامة بيتم حفظ هذه القضايا. لو قضايا متداولة أمام محكمة أول درجة بيتم صدور فيها حكم بالبراءة. لو قضايا أمام محكمة الاستئناف بيتم إلغاء الحكم بالحبس اللي صادر فيها
من محكمة أول درجة وبتأيد حكم الخاص بالبراءة. حتى قدام محكمة التمييز بتنتهي هذه الدعوة بصدور حكم جديد بالبراءة. طيب بيصير تساؤل هنا من بعض الناس، أنا صدر علي حكم نهائي وبات في قضية خاصة بالشيكات، نهائي وبات يعني محكمة التمييز أصدرت حكمها وهي المحكمة العليا ومفيش بعد كده أي إجراء من إجراءات الطعن. أعمل إيه؟ هل أنا لو صدر علي هذا الحكم وإذا كان هذا الحكم مشمول بالحبس والغرامة أو في إبعاد بتوقف تنفيذ العقوبة؟ نعم، يستطيع من خلال النيابة العامة توقف تنفيذ هذه العقوبة وفقا لنص المادة المرسوم بقانون 14 لسنة 2020 تطبيقا لمبدأ القانون الأصلح للمتهم. طيب هل العقوبات التي صدرت منذ سنوات مضت ولم يتم تنفيذها، هل في هذه الحالة المتهم بيتمتع بالحماية الجنائية وفقا للقانون الجديد؟ نعم، هذه العقوبات التي صدرت في الماضي حفاظا على المبدأ القانوني حجية الأحكام، حجية الحكم المقضي به، يبقى بيوقف تنفيذ هذا الحكم. ولا إذا كان واحد في السجن في الحال بعد تنفيذ القانون اللي بدأ في 2 يناير 2022 لابد ان هو يتم اخلاء سبيله في الحال ووقف تنفيذ العقوبة اذا كان بيقضي عقوبة معينة في السجن. يبقى اذا تصحيح المفهوم الخاطئ عند بعض العامة او الكثير من العامة في مسألة الشيك هو ان انحصار الدعوة الجنائية عن الشيك تتعلق فقط بأن هذا الشيك لم يكن جريمة في الشيك اللي ملوش رصيد قائم وقابل للسحب. أما الشيك اللي تعمد سحبه بأن هو يضيف عليه عبارات تمنع من صرفه، لا، هيتقدم قدام محكمة الجنح وهيتحاكم جنائيا وممكن من الممكن أن يصدر عليه عقوبة بالحبس والغرامة. لو واحد أصدر شيك وتاني يوم طلع على البنك وسحب كامل المبلغ الخاص بالشيك، ده كمان يتقدم للمحاكمة الجنائية. لو صدر من المحكمة حكم بسحب دفتر الشيكات من حامله ولم يتقدم خلال 15 يوم بتسليم هذا الدفتر للمحكمة، ده يتقدم للمحاكمة الجنائية. لو إنسان صدر بحقه حكم بخاص بالشيك وهو موجود خارج الدولة، هذا الحكم وفقا لتطبيق القانون الأصلح للمتهم يتقدم بطلب للنيابة العامة ويتم إيقاف هذا الحكم فورا تطبيقا لنص القانون الأصلح للمتهم. واللي أنا عاوز أقوله يا جماعة بإني للأسف أن بعض الزملاء العاملين في مهنة المحاماة يتخيلون بشكل خاطئ بأن انحصار الحماية الجنائية عن الشيك تشمل كل القضايا التي تتعلق بالشيك. هذا كلام مش مظبوط، وده كلام بيوقع موكلك في مشكلة كبيرة جدا، لأنك أنت بتفهمه بأن أي موضوع يتعلق بالشيك أصبح وفق قانون المعاملات التجارية وليس وفق قانون العقوبات. هذا كلام مش مظبوط. المادة لما القانون لما لغى العقوبات اللي واردة في المادة 401 و402 و403 الخاصين بإصدار شيك بدون رصيد. يبقى هذه المسألة احنا بنحب ان احنا نوضحها وتكون واضحة عند المتعاملين بالشيك. طبعا ما فيش حد دلوقتي ما بتعملش بالشيك، سواء شيكات خاصة بإيجار أو سواء شيكات خاصة بتعاملات تجارية ما بين التجار ما بينهم وبين بعضهم، أو سواء شيكات خاصة بمواطنين عاديين بيدوها للمدارس، بيدوها لبعض المتعاملين معاهم بشكل بتقسيط المبالغ المستحقة عليهم بموجب هذه الشيكات. دي شيكات
القانون لما جه وقال بأن أنا بأمنع العقوبات الصادرة على الشيكات الخاصة التي تم إصدارها بدون رصيد، قال إيه؟ قال يسمح للبنك لو أنا اديته شيك بأن هو يحصل لصاحب الشيك أي مبلغ موجود داخل الحساب. بمعنى إيه؟ بمعنى أنا أصدرت شيك النهاردة مثلا ب10,000 درهم، ثم هذا الشيك ما عندوش ال10,000 درهم اللي موجودين في قلب الحساب اللي خاصين بيه، بس موجود 5، موجود 3، موجود 4، موجود 7. البنك يسمح ليه بأن هو يسلم هذا المبلغ لحامل الشيك، ثم المبلغ الآخر يكون مستحق، ما زال مستحق عليه، ومن الممكن أن يلجأ لطريقة التنفيذ المدني اللي هو خططه ليه القانون، واللي احنا هنتكلم عليه فيما بعد، هو كيفية رفع الأمر الأداء والحجز التحفظي والمسائل الخاصة بالناحية التنفيذية دي كلها. بس ما يتعلق بقانون العقوبات فليست كافة المواد الخاصة بتجريم الشيك تم إلغائها. لأني أنا بيجيني لقيت بعض الناس بعتلي بعض الرسائل اللي بتكلمني فيها على إني لا خلاص ده يعني الشيك دوت لم يتم صرفه، فده معناه إني ما يقدرش إن هو يعمل بيه بلاغ جنائي أو يروح محكمة الجنح خاصة. لا لا لا، الكلام ده مش مظبوط. هذا فقط يتعلق، وأنا بعيد وبقصد إن أنا أقرر وأعيد في هذه النقطة، يتعلق فقط بما هو صادر بخصوص الشيك بدون رصيد. إنما جه واحد النهارده وعمل لي مثلا توقيعات معينة على الشيك يمنع من صرفه، ده على طول على محكمة الجنح، والنيابة العامة تحول القضية للمحكمة، وده سليمة 100%. واحد بلغ البنك بتاعه قال له يا بنك أنا في شيك جاي لك برقم كذا، لا ما تصرفوش. ده من الأساليب التي تمنع صرف الشيك واللي يتحاكم عنها جنائيا صاحب هذا الشيك. وطبعا اللي هو بيحاول ان يدخل الغش على المستفيد من هذا الشيك من ان هو يسحب كامل الحساب بتاعه قبل ميعاد الشيك. يبقى المسألة المتعلقة بالأحكام الجنائية التي تصدر بخصوص الشيك حتى هذا التاريخ هي متعلقة بمنع الشيك من صرفه والوسائل التانية اللي أنا اتكلمت عليها من شوية، وليس عن شيك بدون رصيد. فده تم إلغائها، وتم تطبيق هذا الإلغاء من القانون بموجب المرسوم 14 لسنة 2020 ابتداء من 2/1/2022. أي حد في غضون هذه الفترة صدر ضده أحكام جنائية سيتم إلغائها. أي حد عنده بلاغ جنائي موجود في مركز شرطة في النيابة العامة سيتم حفظها ووقفها. أي حد صدر قبل تطبيق هذا القانون حكم بالحبس أو حكم بالغرامة سيتم وقف تنفيذ هذه الأحكام بقوة القانون وفقا للقانون الأصلح للمتهم. ده ما أوضحناه بشكل مفصل. في الحلقة الجاية بإذن الله سنوضح لكم بعض المعاملات الخاصة بالشيك لأن في كلام عليها كتير. شكرا جزيلا والسلام عليكم ورحمة الله.